الشر في هالوقت أكثر من الخير، والخير في هالوقت يكفيك شره، والطيب اللي ما يجي منه تقصير يجيه تجريح وهوان ومضرة، واللي يسامح ما لقى أي تقدير قالوا منافق ما نجيه ونمره، بيت العفن عنده تشوف الطوابير ولد ودي يا حيف ما حد يمره، سبوره الدنيا وحنا طباشير والموت يمحي ما كتبنا بجره، لو الفقر فينا خذاله مشاوير انفو